الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى، لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. أولئك أصحاب النار، هم فيها خالدون. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك، إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت، قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب، فبهت الذي كفر، والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها، قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها، فأماته الله 100 عام ثم بعثه، قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم،
قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ 4 من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل
وصالح المؤمنين عسى ربه أن والملائكة بعد ذلك ظهير عسى ربه أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير الله أكبر سمع الله لمن حمده اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات
اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوهم في فلسطين وفي كل مكان. اللهم اغفر لنا ولآبائنا، اللهم اغفر لنا ولأمهاتنا، اللهم اغفر لنا ولإخواننا، اللهم اغفر لنا ولأخواتنا، اللهم اغفر لنا ولأخواتنا، اللهم اغفر لنا ولمشايخنا، اللهم اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات، اللهم اغفر لنا ولأعمامنا، اللهم اغفر لنا ولعماتنا، اللهم اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. رب اغفر وارحم يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. إلهنا خالقنا رازقنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يا حنان يا منان يا ذا العرش المجيد، يا من له ملك السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، يا رب السماوات والأرض، يا رب السماوات والأرض. اللهم اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات، اللهم ارحم حالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا يا ستار العيوب. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، اللهم رحمتك نرجو، اللهم رحمتك نرجو، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، اللهم ربنا طهر قلوبنا من النفاق، اللهم طهر أعمالنا من الرياء، اللهم طهر أعمالنا من الرياء، اللهم طهر ألسنتنا من الكذب، اللهم طهر أعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. برحمتك وفضلك وجودك يا أرحم الراحمين يا ذا العرش المجيد. اللهم انصرنا وانصر المسلمين في فلسطين يا رب المسلمين، يا رب المستضعفين. اللهم انصرهم واحفظهم، اللهم انصرهم واحفظهم، اللهم انصرهم بجنود الملائكة. اللهم اهزم الأحزاب، اللهم احزم الأحزاب، اللهم اهزم أحزاب المسلمين، أحزاب العدو المسلمين. اللهم احزمهم
وزلزلهم، اللهم قتل شبانهم، اللهم يتم أطفالهم، يا قوي يا عزيز. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء، اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء، اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، يا رزاق يا خير الرازقين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا، اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا، يا شافي الأمراض. اللهم اشفنا واشف مرضانا، اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرض المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين شفاء كاملا عاجلا نافعا. اللهم اشف آبائنا، اللهم اشف أمهاتنا، اللهم اشف أمهاتنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم اغفر لهم وارحمهم ونور قبورهم. اللهم اغفر لنا ولآبائنا، اللهم من توفيته منهم فاجعل قبورهم روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النار. اللهم فسح قبورهم، اللهم نور قبورهم. اللهم من أحييته منهم فأطل عمرهم، اللهم من توفيتهم فأطل عمرهم على طاعتك وعلى حسن خاتمتهم يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم انصر المسلمين في كشمير، اللهم انصر إخواننا في كشمير، اللهم انصرهم واحفظهم، اللهم انصر شبانهم، اللهم انصر عساكرهم، اللهم انصر عساكرهم، اللهم احفظ بيوتهم، اللهم احفظ نفوسهم، اللهم احفظ نفوسهم، اللهم انصرهم واحفظهم، اللهم انصرهم بجنود الملائكة. اللهم انصر المسلمين في كل مكان الذين يجاهدون في سبيلك لإقام سنة نبيك، لإعلاء كلمتك ولإقامة سنة نبيك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا الصيام والقيام، اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا قيامنا يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا تلاوتنا القرآن، اللهم تقبل منا سجودنا وركوعنا، اللهم تقبل منا صالح الأعمال، اللهم تقبل منا صائر الأعمال. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وذهاب غمومنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وهمومنا يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا ذا العرش المجيد، يا غفار الذنوب، يا غفار الذنوب. اللهم اجعلنا من الذين يقومون ويصومون
اللهم اجعلنا من الذين يقومون ويصومون إيمانا واحتسابا فغفر لهم ذنوبهم. اللهم اجعلنا من الذين يصومون ويقومون إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا في الجنة الفردوس. اللهم اجمعنا في جنة الفردوس كما جمعنا في هذا دارك المباركة إخوانا على سرر متقابلين في جناتك النعيم. اللهم اجعلنا من الذين يقومون ويصومون إيمانا واحتسابا. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس بهذه الليلة المباركة وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وقنا عذاب القبر. اللهم وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إنك أنت الغفار. إنك أنت الغفار. إنك أنت الوهاب. إنك أنت الغفار. إنك أنت الودود. إنك أنت الكريم يا رحيم يا ودود. اللهم إنا نستغفرك من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل اللهم على نبي محمد وعلى آله وصحبه وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر.
إنك عفو تحب العفو. الله أكبر.